اذا السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا اللي غادي يكون على واحد القصيده اللي غادي تشوفوها ولا ديجا شفتوها بالنسبه للناس اللي غادي يقراو في 3 اني كوليج. دونك هذه القصيده اللي هي دومان دي لوف للكاتب فيكتور هيغو. دونك كما قلت لكم ديما الكاتب تبقى تردوا معاه البال وخصكم تعرفوا عليه على الاقل واحد 3 ديال الكتب ديالو. مثلا فيكتور هيغو كيتعتبر ما بين اعظم الشعراء والكتاب اللي كاينين في فرنسا. دونك في القرن خصني نعرف الى قديت نشد انه تولد يعني في القرن 19 1802. وما بين الكتب اللي كتب دونك فيكتور هيغو الا بغيت نعطي واحد التعريف بسيط هو اول حاجه سي ان بويت يعني شاعر، دراماتور كيكتب مسرحيات، شنو يمكن لي نزيد، رومانسيي يعني يكتب دي رومان كيكتب روايات رومانسيي، و سي ان ايكريفان كيكتب حسب الجرائد. ايكريفان كيكتب يعني جميع انواع النصوص. ان ايكريفان كاتب. وما بين الكتب اللي كنكتب اللي خصكم تكونوا كتعرفوه هو بيان سور لي ميزيرابل. هذه كانت كتبات فيلم عند المصريين. ترى المصريين داروا فيلم سميتو لي ميزيرابل اللي هما البؤساء. غتلقاو حتى الروايه مترجمه بالعربيه. والرسوم وكاين واحد الرسوم واحد اخر اللي تكونوا شفتوه هي نوتر دام دو باري. نوتر دام دو باري نوتر دام دو باري. غتلقاو الترجمه ديالها هي احزاب نوتردام. دونك دابا حط لكم واحد المقطع من الرسوم ديال هذه الروايه هذه. دونك هادو سون دي رومون ما بين لي رومون اللي معروفين عند فيكتور هيغو، الروايه ديال البؤساء والروايه ديال نوتردام دو باري او لا احزاب نوتردام. يعني كتهضر على واحد الراجل عنده حدبه في ظهرو اللي كيعيش في واحد الكنيسه كيبغي واحد اسميرالدا اكسيتيرا اكسيتيرا. البؤساء حتى هي زوينه ديال جون فالجون وكوزيت، يعني ما بين الشخصيات اللي معروفه في الادب. و الديوان وفي الشعر كتب واحد الديوان سميتو لي كونتمبلاسيون. لي كونتون دونك نتوما حاولوا تعقلوا لي على شي كلمات لي كونتمبلاسيون او لا التاملات. دونك شي واحد كيتامل كنقول il contemple contemple، والتاملات كنقول لي كونتمبلاسيون. اوكي دونك هنايا ما عرفتش واش كيبان لكم هادشي مزيان. في الاخر غادي نعاود غادي نكتب لكم هادشي اللي كتبت انا غادي نحط لكم في كومونتير. دونك لي كونتمبلاسيون كما قلت لكم هذا الديوان الشعري فيه بزاف ديال القصائد ومنهم هاد دومان دي لوب. دونك هاد القصيده كتنتمي لهاد الديوان الشعري ديال لي كونتمبلاسيون. دونك كما قلت لكم فيكتور هيغو كاتب وشاعر و اكسيتيرا اكسيتيرا. تولد في بدايه القرن 19. ما بين اشهر الكتب ديالو لي ميزيرابل، نوتر دام دو باري. دونك نوتر دام دو باري هي واحد الكنيسه في باريس سميتها نوتر دام. اوكي ولي كونتمبلاسيون اللي قلت لكم جبدنا منها هاد دومان دي لوب. دونك ندوز دابا القصيده ديالي. دونك دومان دي لوب. دونك كتلاحظ بان السميه ديال القصيده هي باش كتبدا. دونك دومان دي لوب ا لور او بلانشي لا كومباني. دونك هذا كيتسمى اون ليني في واحد القصيده الشعريه. دونك خصني نفرق غير باش نزيدو يعني نحاولوا نتعلموا مصطلحات. حنا كنقراو وكنتعلموا مصطلحات بان القصيده الشعريه دونك لا اون بويم. دونك بويم هي القصيده. خصني نفرق ما بين بويم ولا بويزي هو الشعر بصفه عامه. دونك الشعر بصفه عامه كنسميه لا بويزي. و بويت هو الشاعر. شي واحد شاعر كنقول ان بويت. اوكي ان بويت. بويزي لا بويزي هو الشعر. بويم هي هذه القصيده الشعريه. اوكي دونك هي دي اول حاجه. القصيده الشعريه كتكون من واحد الاسطر. ياك كتلاحظوا هنا عندي السطر الاول السطر الثاني. دونك كتلاحظوا هنايا السطر الاول السطر الثاني الثالث الرابع عاوتاني 1 2 3. دونك القصيده كتكون اول حاجه كتكون من الاجزاء. دونك هادو كيتسموا دي باراغراف. مي هنا ما كنهضرش على تكست ما كنهضرش على نص غادي نسميه ستروف. اون ستروف. دونك شنو هي اون ستروف؟ دونك هنا عندي البويم كونتيان فيها شحال من ستروف؟ فيها 3 ديال لي ستروف اولا 3 ديال الاجزاء. دونك نتوما تعلموا ليا غير هاد ستروف. دونك فاش نبغي نحلل واحد القصيده شعريه خصني نعرف شحال فيها ستروف. هنا كتلاحظوا فيها 3 ديال لي ستروف. وكي درت عرفتهم بثلاثه اول حاجه كتلاحظ بان في النص اللي شتي من البعيد كيبان لك كاين واحد الفراغ هنايا ابيض. كاين هنا وكاين هنا.
يعني كنقول بان القصيده مقسمه 3 ديال الاجزاء او لا 3 ستروف، وشاك ستروف الا مشيت للستروف واحد شنو كنلقى فيه 4 ديال الاسطور، وياك كتلاحظ انا عندي 1 2 3 4، عاوتاني الستروف الثاني فيه 1 2 3 4، الثالث 1 2 3 4. دونك هنا كنقول بان عندي شاك ليني، نكتبها هنايا شاك، نكتبها شاك ستروف شحال فيه من ليني او شحال فيه مسطر، او لا غادي نسميه كونتيان، فيه يحتوي 4 فيغ، فيه 4 ديال الابيات الشعريه. دونك لو فيغ هو البيت الشعري. دونك انا نحاول اوكي. دونك لو فيغ هو البيت الشعري، ستروف كما قلت لكم هو الجزء في القصيده. الحاجه التاليه غادي نسميها لو ريم، دونك غادي نهضروا عليها من بعد ونشوفوا الانواع ديال لي ريم اللي كاينين. دونك نتوما عقلوا ليا من هذه القصيده غادي نتعلم جوج ديال الحوايج. اول حاجه خصني نفرق ما بين بويم بويزي بويت. قلنا الجزء في القصيده كيتسمى لو ستروف، اون ستروف ماشي لو لا ستروف، اون ستروف. وشاك لين او لا كل سطر كيتسمى فيغ. دونك هذا فيغ، هذا السطر هذا كامل كيتسمى فيغ، دوزيام فيغ، تروازيام فيغ، كاتريام فيغ. وهذا الشيء كامل قلت لكم هذا كيتسمى ستروف، بروميير ستروف. وهذا عاوتاني كيتسمى دوزيام ستروف، وهذا كيتسمى تروازيام ستروف. اوكي. وهذا كما قلت لكم هذا البروميير فيغ، هذا الدوزيام فيغ، تروازيام فيغ، كاتريام فيغ، سانكيام فيغ، سيزيام فيغ، اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هنايا فيغ ماشي خضر، ماشي كتعني خضر. فيغ بالتي هي اللي كتعني خضر. هذه فيغ ار اس كتعني سوا غادي تكون نحو، دونك الا كنت كنهضر على المكان كنقول جو في فيغ لو مارشي، غادي في اتجاه ديال المارشي. وهنا في المعنى عندها معنى واحد اخر اللي هو البيت الشعري. اوكي. ندوزو دابا للقصيده ديالنا. دومان دي لوب الوغ او بلانشي لا كومباني. دونك هنا شنو كنلاحظ بان القصيده كتبدا بدومان، يعني غدا شي حاجه ما غاديش نديرها دابا، غادي نديرها غدا مع الفجر. دي لوب كتعني مع الفجر. الوغ او بلانشي لا كومباني، في الوقيته اولا في الزمن اولا في الساعه اللي كتبيض فيها القريه هي لا كومباني اولا العروبيه. اوكي. دونك دومان او دي لوب او الوغ هادو شنو كيعنيو دي كومبليمون، كنسميهم دي كومبليمون سيركونستانسيال دو طون. اوكي. دونك انا نكتبها لكم هنايا لي كومبليمون سيركونستانسيال دو طون. دونك هاد القصيده هي مزيانه باش نتفكر حتى القواعد. شنو هما الكلمات اللي عندهم علاقه بالزمن؟ تقدر تقول لي دوما كنقصد بها الزمن، غدا راه زمن ماشي مكان. فاش نقول لك غدا راه زمن. ايير البارح. aujourd'hui مع الفجر يمكن لي نزيدها دي لوب اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هادو كيتسموا دي كومبليمون سيركونستانسيال دو طون. هنا الشاعر ديالي بدا لي بثلاثه ديال لي كومبليمون سيركونستانسيال دو طون متابعين، بحال اللي كيزيد يبريسيزي، كيزيد يبين لي معايا اش غادي يفيق غدا مع الفجر في الوقيته اللي كتبيض لا كومباني. جو بارتيري. دونك هنا خصني نلاحظ حتى التصريف ديال الافعال. هذا لو فيرب جو بارتيري، لو فيرب بارتير فين مصرف في لو فيتور، حيت بارتير كتبتها وزدت عليها اي. فاش كنكتب الفيرب كامل ما كنحيدش هذيك اي ار وكنزيد عليها اي كيتسمى لو فيتور يعني المستقبل. وكذا تعرفتوا المستقبل هي هاد الدومان هادي، حيت شي حاجه غادي نديرها غدا حنا غنديرها في المستقبل. دونك خصني نصرف في المستقبل. فواتو جو سي كو تو ماتون. دونك جو بارتيري فواتو جو سي كو تو ماتون، يعني بحال اللي فاش كنكون كنهضر مع شي واحد قدامي كنقول له فواتو، واش كتشوف، واش متبع، واش مزيان، واش حاضي، كنقول لك فواتو. عندها بزاف ديال المعاني. جو سي كو تو ماتون يعني راني عارف بانك كتسنيني. Je sais que tu m'attends. هذا le verbe savoir. Donc c'est راه هو le verbe savoir. Attends le verbe attendre. J'irai par la forêt. غادي نمشي من la forêt. j'irai هذا دونك هنايا ما تلاحظوش بان j'irai راه هو le verbe aller. خصكم كتعرف le verbe aller في الفيتور. Le verbe aller في الفيتور هو j'irai. Par la forêt غادي نمشي من سوف أذهب من الغابة. la forêt هي الغابة. Par la montagne, j'irai par la montagne. غادي ندوز حتى من الجبل، غادي نمشي على الجبل. Je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. ما يمكنليش نزيد نتسنى بعيد عليك، ما نقدش نزيد نتسنى بعيد عليك. دونك هنا كتلاحظوا بان الشاعر بحال اللي كيخاطب واحد المراه
اللي حقيقيه وكاينه وكتسناه، وهو غدا مع الفجر غادي يمشي عندها يطلقها. اوكي، من بعد غادي نشوفوا شكون هي هاد البنت هادي. جو مارشوغي لي يو فيكسي سور مي بونسي. قالك غادي نمشي، هذا لو فيرب مارشي تا هو مصرف في الفيتور. جو مارشوغي كنزيد اي، هانتوما عرفتوا الفيتور. لي يو فيكسي سور مي بونسي يعني العين ديالي فيكسي سور مي بونسي يعني يعني بحال اللي قلتي العينين نورمالمون كاينين باش كنشوفوا الطبيعه وكنشوفوا لي مونطاني. هو شنو كيقول لي؟ كيقول لي بان عيني ما كنشوف حتى شي حاجه، عيني مرتبطين او لا موجهين نحو الافكار ديالي سور مي بونسي سون ريان فوار، بلا ما كنشوف يعني ما كنشوف حتى شي حاجه بديك العينين. او دور يعني على برا. سون اونتوندر اوكان بروي، وما كنسمع حتى شي حاجه يعني حتى ودني ما كيسمع بهم والو. سول انكونيو يعني وحيد، انكونيو هي مجهول، واحد انكوني كنقول واحد النيميرو انكوني يعني مجهوله. لو دو كوربي يعني الظهر مقوس. شنو معنات لو دو كوربي؟ شي واحد عنده ظهرو داير بحال هكا، هذه هي كوربي، عليها كيكون بحال السي كوربي. لي مان كروازي والايدي متشابكه. تريست حزين. et le jour pour moi sera comme la nuit، والنهار بالنسبه ليا غادي يكون بحال comme la nuit. sera ده لو فيرب être في الفيتور، ما تنساوليش لو فيرب être في الفيتور. دونك في الاول في الستروف الاول الشاعر كان كيهضر ليا بحال اللي كيهضر مع شي مرا، يعني فواتي فاش كنقول لك فواتير كنقصد به بحال اللي كاين واحد الديالوج واحد الحوار. اوكي، بحال اللي كيهضر ليا مع واحد المراه وغادي يمشي فرحان يطلقها. من بعد هنايا قلب ليا تقلبات الايه، يعني الشاعر بين لي بان غادي وراه حزين وبوحديتو. دونك فاش كنقول لك انا غادي نمشي للغابه بوحديتي، يعني راه نورمالمون راك ماشي نورمال، يعني سواء غادي تكون طالع لك الدم او لا غادي تكون حزين. دونك هنايا شنو هما الكلمات اللي كيعبروا لي بان حزين؟ اول حاجه كيقول لي يعني كيدوز من الغابه ومن لا مونطاني وما مركزش ما كيشوفش فيهم، يعني سون ريان فوار او دور يعني ما كنشوف حتى شي حاجه على برا. سون اونتوندر اوكان بروي وما ردش البال حتى شي صوت، يعني في الغابه كنعرفوا كاين الاصوات وهما بحال ما كيسمعهمش. سون اونتوندر يعني بدون ان استمع الى اي صوت، دونك بدون ان استمع لاي صوت. سول وحيد، انكونيو مجهول. لو دو كوربي يعني الظهر مقوس كما قلت لكم. لي مان كروازي الايدي متشابكه. انتم خصكم تخيلوا هذا الانسان هذا غادي بوحديتو في وسط الغابه وظهره مقوس ويديه شاد بيديه تريست حزين. اي لو جور بور موا سورا كوم لا نوي، هنا كيقول لي بان واخا غادي في النهار ما مسوقش النهار، بحال النهار بحال الليل عنده. اوكي، جو نو ريغاردوغي ني لور دو سوار كي تومب يعني ما غاديش نشوف. هذا لو فيرب ريغاردي فين مصرف لو فيتور. جو نو ريغاردوغي ما كنشوفش. لور دو سوار هنا كيقصد بها النجوم، يعني الذهب اللي كاين في المساء. شنو هو الذهب اللي كيكون في الليل؟ هما النجوم. دونك هنا الشاعر شبه لي النجوم بالذهب، يعني واخا كاين النجوم يعني كيدويو بواحد الطريقه اللي هي زوينه ورومانسيه وشاعريه وزوينه، هو ما رادش البال ليها، ما مسوق لهاش كيطون. من بعد غادي نشوفوا علاش ما مسوقش. ني لي فوال او لوان ديسوندون فيغ ارفلور وما رادش البال الاشرعه. لي فوال هما الشراع، لي فوال اشرعه اللي كاينين في بعيد اللي كيشوفوهم بعيد وما رادش لهم البال واللي كيهبطوا في واحد البلاصه. دونك ارفلور هي ان نون بروبر ديال شي بلاصه. اي كون جاريفري وفاش غادي نوصل. دونك انا غادي راه وصلت. دونك الشاعر كيتخيل غير بهذا التخيل ديالو دانا دوزنا من لا فوري دوزنا من لا مونطاني، بينا بان حزين وغادي بوحديتو مجهول وكيفكر بزاف. دونك مي لي يو فيكسي سور مي بونسي. وهنا غادي نشوفوا علاش. اي كون جاريفري فاش غادي نوصل جو ميتري سور تا طومب. دونك هنا بين ليا بانه لا طومب شنو هو لا طومب؟ هنا ما تنساوش بان كي طومب هذا لو فيرب طومبي. دونك لو فيرب طومبي هي يسقط، يعني جو نو ريغاردوغي ني لور دو سوار الذي يتساقط، يعني ما ردش البال هذيك النجوم الذهبيه التي تتساقط. وهنا لا طومب هذا كيعني به القبر. اوكي، يعني الشاعر هاد الرحله اللي دار او هذا الحج اللي دار يعني داز من الاخر، راه كان ما غاديش يمشي تلقى واحد المراه اللي هي حيه وكتسناه، مي غادي يتلقى بواحد المراه البنت اللي هي ميته واللي هي البنت ديال فيكتور هيغو اللي هي ليوبولدين. اوكي، دونك هاد القصيده كتبها على بنته اللي توفات هي مازال صغيره. قالك كون جاريفري جو ميتري سور تا طومب، غادي نحط من فوق القبر ديالك. دونك قالوا لي لا طومب، لا طومب هو القبر. ان بوكي دو او فير اي دو بريير اون فلور، غادي نحط واحد البوكي ديال فلور ديال واحد الورد. دونك لو او فير حطيت لكم تعرفوه. دونك هو النبته هذه كتكون دايره فيها واحد التوت هكا وكتكون شويه مقاومه للبرد والشتاء، يعني كيستعملوها بزاف حيت مقاومه بزاف. ولا بغوير كيشبه الخزامه شي شويه. دونك واحد النوع ديال الورد كيشبه الخزامه. اوكي،
دونك الشاعر غادي يدوز ليا مع هادشي كامل غير باش يتلاقى، يعني غادي يدوز من لا فوغي من لا مونتاني، وغادي يفيق في الصباح بكري مع الفجر، وغادي افكارو يعني ما كيتسوقش لتا شي حاجه دايره به، يعني ما كيسمع حتى شي حاجه اللي دايره به، وما كيشوف حتى شي حاجه، يعني بحال اللي قلتي منعزل على العالم الخارجي، غادي كيفكر فوقاش يوصل لبنته اللي كانت ماتت. دونك هذا بحال اللي قلتي عباره عن عزاء دوي. دونك العزاء، دونك هاد لا بويزي سي ان دوي، يعني عباره عن عزاء اسافي، العزاء ديال بنته ليوبولدين جو بونس هكا كتكتب ليوبولدين. اوكي دونك الكاتب دار هاد القصيده هادي غير باش يكتبها لبنته ليوبولدين اللي ماتت. وكما كتلاحظوا هنا بان الشاعر تخيل بزاف ديال الحوايج قبل ما يمشي، وهادشي كما قلت لكم راه غير ايماجيناسيون، غير عباره عن تخيل. الشاعر غير كيتخيل، حيت قال لي هنا دوما في المستقبل، يعني ورا مازال ما ناض ومشى وداز من لا مونتاني وداز من لا، هو ليماجيناسيون ديالو التفكير والخيال ديالو هو اللي خلاه يتخيل هادشي كامل باش يوصل في التالي. Et quand j'arriverai, je mettrai sur ta tombe, غادي نحط فوق القبر ديالك un bouquet de houver et de bruyère en fleurs. اوكي دونك شنو تعلمنا من هذه القصيده اولا من القصائد؟ قلت لكم شاك بويزي اولا شاك بويم الي ديفيزي اولا كتكون منقسمه عباره عن دي ستروف، كيكون فيها مثلا تقدر تكون 3 ديال لي ستروف 4 اكسيتيرا ماشي مشكل. وشاك ستروف فيه عباره عن دي ليني اولا عباره عن جمل، وهاد الجمل سميناهم دي فيغ. اوكي فيغ ماشي خضر، فيغ كيتعني بيت شعري فيغ. اوكي تعلمت هنا لو فيوتور، استعملت لو فيوتور بزاف، جو بارتيري جو مارشوري، يعني كما قلت لكم غير كيتخيل في المستقبل، هادشي مازال ما داروا هادشي، راه غير كيتخيل كيفاش الحاله ديالو. دونك هذه هي العبقريه ديال فيكتور هيغو، يعني غير انطلاقا من الذاكره ديالو ومن ليماجيناسيون ديالو والخيال ديالو تخيل كيفاش غادي يدوز النهار ديالو. قالك غدا غادي نفيق، غادي ندوز من الجبال، غادي ندوز من لا فوري من الغابات، ما غاديش نتسوق، غادي كنفكر بوحديتي سول انكوني مجهول، وظهري مقوص وحزين، والليل بالنسبه ليا داير بحال النهار ما عنديش مشكل. جو نا ريغاردوري ني لور دو سوار كي طون، ما غاديش نشرد البال النجوم اللي كطيح، ويعني شي حاجه زوينه. اي كون جاريفري، فاش غادي نوصل عندها جو ميتري سور تا تومب، غادي نحط من فوق لا تومب. دونك انا تا تومب بحال اللي كيخاطبها، دونك هذا راه بحال اللي قلتي خيطه، فاش كنقول لك تا تومب ولا طون ستيلو، ولا يعني فاش كتكون قدامي كنقول لك تا تروس، يعني واش لا دروسه ديالك هذه. دونك هنا بحال اللي كيخاطب بنته اللي ماتت كما قلت لكم وهي مازال صغيره اللي هي ليوبولدين. دونك هذاك عباره عن عزاء، دونك دوي، عقلوا لي على دوي، كلمات ديال دوي تريست سول انكونو لو دو كوربي. دونك هذه عبارات كتدل على الحزن، لا تريستيس. اوكي دونك هادشي اللي اذا كما قلت لكم هذه من بين احسن القصائد، ومن الافضل انكم تحفظوها. علاش خصني نحفظها؟ يعني يمكن لي نستعمل هذه الكلمات اللي كما شفتوا كلمات اللي هما بسيطه، يمكن لي نستعملهم مثلا في ليكسبرسيون ايكري، ولا باش نبغي نكتب شي جمله في ليكسبرسيون ايكري. مثلا بغيت نقول قالت لي شي قصه، كتب لي شي قصه الاستاذه، يمكن لي نبداها بدوما ديلوب، يمكن لي نبداها بدوما ديلوب، غدا مع الفجر. جو فواياجوغي يعني غادي نسافر، جو فواياجوغي فين غادي نسافر؟ فيغ في اتجاه، دونك هذه كتعني فيغ في اتجاه لا كومباني. علاش؟ بور مثلا فيزيتي مون غران بير. دونك انا مع هذا التكست هذا جبت جمله جو بارتيري، يمكن لي نزيد جو بارتيري pour voir مثلا باش نشوف la forêt et les montagnes. دونك كما لاحظتوا هنا استعملت غير الكلمات اللي كاينين في القصيده، يعني غدا مع الفجر غادي نسافر لا كومباني العروبيه باش نزور pour visiter mon grand-père ولا ma grande-mère. je partirai غادي نمشي pour voir يعني باش نشوف، دونك انا استعملت pour جوج مرات، يمكن نستعمل افان pour voir la forêt et les montagnes، هنا واحد الاس حيت لي مونتاني. اوكي
يمكن لي نشوف عاوتاني، يمكن لي الا كنت حافظ. جو مارشوغي، يمكن لي نزيد جو مارشوغي، يعني بحال قال لك كتب لي شي قصه في المستقبل. جو مارشوغي دون لي شون، يعني في الحقول. دون لي شون، لي شون هما الحقل، لي شون. اوكي، جو مارشوغي دون لي شون entre les fleurs، يعني ما بين الورود. entre les fleurs et la bruyère، الا بغيت نستعمل هذيك الكلمه اللي كتعني بحال الخزامه كما قلت لكم، هذاك النوع ديال الورد. دونك انا كتبت تقريبا قصه، نص ديال القصه، غير انطلاقا كما قلت لكم من القصيده. دونك من هنا، من ابتداء من هذا الاخر، نبقاو نحفظوا القصائد ونحاول نعقل على الكلمات باش نبقى نستعملهم، ديما نستعملهم. اوكي، يمكن لك تزيد تستعمل جو روغاردوري لور دو سوار كي طومب، يعني غادي نشوف ونستمتع. دونك جو ماموزغي دو فوار مثلا لي زيتوال دو سوار. دونك يمكن لك تستعمل تقريبا جميع الكلمات اللي شفنا هنا والجمل اللي تحاول تلعب بهم وتخرج منها قصه. دونك هادشي باش قلت لكم القصائد من هنا الفوق بقاو نحفظوهم، والكلمات اللي كندير خصهم يتحفظوا. نتلاقاو، تشاو تشاو. Up there, high in the dark bell tower, lives the mysterious bell ringer. He lived a solitary life behind stone walls. Hey, Quasi, what's going on out there? A fight? A flogging? The Festival of Fools. All right. Wine, women, and song. Outside was a world he only dreamed about. I'd never fit in out there. Until he met Esmeralda. Come with me. You're right. I'll go. Way to go, lover boy. A guy so swell. Join the fun. Sit. Come back here, Gypsy! What a woman. From Walt Disney Pictures comes an incredible film about one extraordinary human being discovering the magic within himself. The Hunchback of Notre Dame.